السلام عليكم. كما كتشوفوا هنا غنديروا الطورطه بالورق ديال الطاكوس. كما كتشوفوا كنديروا جوج بيضات كنضربوهم، بصله مشحره، طريفه ديال المطيشه، طون، كنديروا الزيتون، كنديروا تعمروا باش ما بغيتو نتوما. المهم حنا دابا كنديروا شوية الملح، شوية ديال الابزار، كنديروا المعدنوس، الفرماج، وكنجيبوا الورق ديال الطاكوس الاخرى كنعاودو نغطيوها بها، كتجي بحال الخبزة. كنجيبو واحد الطبسيل كنقلبو هذيك اللي تكرملات لينا من تحت، كنعاودو نكرملوها من تحت الجهة الاخرى. كما كتشوفوا كتجي بحال شي خبزه معمره، كتجي هائلة لوليداتكم. ممكن ديروها لل goûter ولا ديروها للفطور ولا ديروها للغدا، وتعطيوها لوليداتكم يديوها معكم. كتجي بنينه ومعلكه بحال الخبزة معمره، وبالصحه والراحة.